ننفذها باخر الفيديو. يلا بسرعة بسرعة الفيديو. بسرعة. ويلا نبلش. بسرعة، بسرعة. وعندنا 10 كلمات لكل واحد مع دقيقة و30 ثانية. وهلا بنشوف مين رح يحزر أكثر ومين رح يحزرهم كلهم ومين رح يبلش أول. يلا لولو. Rock paper scissors shoot. وأنا رح أبلش أسأل أنوس أول. جاهز أنوس؟ يلا. جاهز ومتحمس ومتحدي. يلا الكلمة الأولى football. F double O T B A double L. Piano. P I A N O. برافو. School. S C H double O L. برافو. Bathroom. B A T H R double O M. برافو. Aleppo. A L E double P O. برافو. Train. T R A I N. برافو. Pencil. P E N C I L. برافو. Plane. P L I A N E. برافو. Teacher. T E A C H E R. برافو. Sea star. نعم. Sea star. S E A S T A R. برافو. و pause. كان بقيان 24 ثانية. وطبعا أنوس حزرهم كلهم. هلا صار دوري ورح نشوف كم وحدة حزرت وإذا رح أقدر يا جماعة قلبي عم يرجف. للانتقام. Basketball. B A N C K E T. غلط. B A. غلط. Pass. Basketball. Mobile. M O B I L. Mobile. غلط. M O B I L. غلط. Pass. Please. P L E A S E. صح. Kitchen. K I T C H E N. صح. Syria. C Y R I A. Computer. C O M P U T E R. Computer. History. H I S T O O R I Y. صح. Pharmacy. شو؟ Pharmacy. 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 F A R. غلط غلط. Pharmacy. Pass. Octopus. O C O S C. خطأ. O C T O P E S. غلط. Double S. غلط. S E. Octopus. غلط. Pass pass. Elephant. E L E. يا الله. طلعي طلعي شقد سهلة. شوفي شوفي. هلا هدول سهلين. شوفي. وهيك بيكون أنا فزت على لولو، وهي أخذت 5 من 10 وأنا أخذت 10 من 10. والكلمات اللي ما جاوبتهم هن basketball B A S K E T B A double L، وكمان mobile M O B I L E، وبعدين pharmacy P H A R M A C Y، وكمان octopus قالت O اخطبوط يعني O C T O P U S، وكمان elephant ما لحقت الوقت ف E L E P H A N T. وهلا رح نقول معنى الكلمات بالعربي. Football كرة قدم، بيانو يعني آلة موسيقية، School مدرسة، bathroom حمام، Aleppo حلب، train قطار، pencil قلم رصاص، plane طائرة، teacher معلمة، sea star هي نجمة البحر. أنا basketball كرة سلة، mobile موبايل، ألو، please أرجوك، kitchen مطبخ، وسوريا سوريا. كمبيوتر حاسوب، طبعا ال please يعني لو سمحت او من فضلك. History يعني ايش كان معناها؟ يعني شيء حدث، شيء حدث في لا شيء يعني ذاكرة. و history يعني تاريخ. و pharmacy يعني صيدلية. و octopus اخطبوط. و elephant فيل. عادي يعني مرة أنا أصلا أنا بعرف الكلمات بس أنا عم بخليه يفوز يعني. لا واضح. وهلا شوفوا هي رح نورجيكم طلب رفقاتي واللي هي ال pop it. هاي ال pop it اجتنا هدية من عمتنا بالإمارات. وهي يا جماعة تبعتي بتضوي بالليل، وهي تبعتي وهي تبعتي النص. المهم نعطيكم راحة مقطع راحة نفسية. المهم وما تنسوا تكتروا لنا من اللايكات والاشتراكات على القناة، وبنحبكم كثير و love you so much. Bye bye، مع السلامة.